السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن قناة جونجلي. في الموضوع ده هنتعرف فكرة قناة جونجلي وأسباب إنشاء قناة جونجلي، وهي فوائد وأضرار قناة جونجلي، بالإضافة للأسباب اللي من شأنها تؤدي لتسريع قناة جونجلي. خلينا نبدأ. قناة جونجلي هي قناة الهدف منها نقل جزء من مياه بحر الجبل باتجاه الشمال لري الأراضي الزراعية لمصر والسودان، وهي مشروع بدأ ولكنه لم يكتمل. وهنا بيتم طرح سؤال: إيه هي الأسباب اللي أدت لوقف مشروع قناة جونجلي؟ في البداية يرجع التفكير في قناة جونجلي لعام 1883، وبعد دراسات ومباحثات مكثفة بدأت في عام 1947 واستمرت لعام 1977. نتج عن المباحثات التوصل لخطة للاستفادة من المياه الضائعة والمفقودة في منطقة السد أو السدود وفي مستنقعات بحر الجبل، وبناء عليه أوصت الدراسات والمباحثات بحفر قناة لتستوعب المياه الزائدة والمهدرة في منطقة السد أو السدود ومستنقعات بحر الجبل، بالإضافة للمياه المتبخرة سنويا من دون الاستفادة منها. وجاءت التوصيات بحفر خط مائي يبدأ من موقع أو منبع القناة بجونجلي حتى المصب لتصب القناة في فم نهر الصباط بالقرب من ملكال، وبالتالي مسار قناة جونجلي هيبدأ من منبع القناة بجونجلي حتى ملكال، والقناة هتمر بالقرى المركزية الواقعة في طريقها، وهيستفيد من القناة كل القبائل النيلية أمثال الشلك في الشمال والنوير في الوسط والدنكة، واللي بتبدأ حدودها مع قبيلة النوير حتى الوصول إلى مدينة بور. والقناة هتكون بطول 360 كيلومتر. والاتفاق على شق القناة بين مصر والسودان تم في أعقاب حرب أكتوبر 73، وبالتحديد في عام 1974. وكان الهدف من شق القناة توفير المياه اللي بتضيع في مستنقعات بحر الجبل ومنطقة السدود، بالإضافة لتجفيف 1.5 مليون فدان من أراضي المستنقعات الصالحة للزراعة. وتم البدء في تنفيذ المشروع، بالإضافة لأنه تم تنفيذ 260 كيلومتر من طول المشروع بواسطة الشركة الفرنسية اللي فازت بعطاء تنفيذ المشروع. ولكن الحفر توقف عند قرية الكونقر، وده كان ناتج للحرب الأهلية عام 1983 بين الحكومة المركزية السودانية والحركة الشعبية. وفي الفترة من عام 1983 ل 2005 تم توقيع اتفاقية نيفاشا للسلام بين الحكومة المركزية بقيادة حزب المؤتمر وعلى رأسه عمر البشير، والحركة الشعبية بقيادة جون قرونغ. ومنذ توقف الحفر بعد الحرب الأهلية 1983 لم يتم اتخاذ أي عمل تجاه تكملة الحفر في مشروع القناة أو حتى إقامة مشروعات تنموية كما كان متوقع. وحتى هذه اللحظة لا نعرف لماذا مصر والسودان ملتزمون الصمت تجاه تكملة المشروع، وبالأخص أن المتبقي من المشروع فقط 100 كيلو من إجمالي 360 كيلومتر. ومن أهداف قناة جونجلي الاستفادة من مياه مستنقعات بحر الجبل ومنطقة السد أو منطقة السدود، بالإضافة لتجفيف 1.5 مليون فدان من أراضي المستنقعات الصالحة للزراعة، وزيادة إيراد مياه نهر النيل إلى 55 مليون متر مكعب، واللي هتستفيد بها مصر والسودان في التوسع في المشروعات الزراعية لسد احتياجات السكان المتزايدة. ومن المعوقات اللي واجهت مشروع قناة جونجلي منها ما هو بيئي اجتماعي ومنها ما هو سياسي. فمن الناحية الاجتماعية والبيئية حذر علماء البيئة من عواقب سلبية محتملة من مشروع قناة جونجلي، ومنها انخفاض معدل التبخر في أراضي المستنقعات محل المشروع، بالإضافة للتغير في النظام الهيدرولوجي للمكان، وانخفاض معدل هطول الأمطار في الجزء الغربي الأفريقي، والتأثير على التنوع البيئي للطيور المستقرة والمهاجرة في منطقة السد، بالإضافة للتأثير على المصايد والأراضي العشبية، وده اللي من الممكن أن يؤدي لنزاعات في المستقبل. أما المعوقات من الناحية السياسية، لاستكمال مشروع قناة جونجلي يتوجب على مصر وجنوب السودان إعادة اتفاق جديد، وبالأخص لأن أعمال الحفر توقفت بسبب الحرب الأهلية والخلاف بين الحكومة المركزية والحركة الشعبية، لأن التوتر وعدم الاستقرار أدى للتخوف من عدم الحصول على المياه أو مناطق الري، وده اللي هيخلي مشروع قناة جونجلي ياخد فترة أطول من اللازم نتيجة لعدم الاستقرار، بالإضافة لتنامي دور المخابرات الإسرائيلية وتوصلها لبعض القبائل بالمنطقة لتأجيج الصراع الداخلي فيما بينهم. وأما عن فوائد قناة جونجلي، قناة جونجلي لها فوائد بيئية واجتماعية واقتصادية وسياسية. فمن الناحية الاجتماعية والبيئية، حفر قناة جونجلي هيؤدي للاستفادة من جزء من مياه المستنقعات المهدرة سنويا بدون الاستفادة منها، توفير أراضي للرعي،
تسهيل الربط بين الدول الثلاثة وهي مصر والسودان وجنوب السودان، وزيادة التبادل التجاري فيما بينهم، توفير فرص عمل للسكان المحليين، الحد من انتشار ناقلات الأمراض وتكاثر الحشرات الناتجة عن المستنقعات. وأما عن فوائد قناة جونغلي من الناحية الاقتصادية، مشروع قناة جونغلي هيساهم في ربط وتقليل المسافة بين الخرطوم عاصمة السودان وجوبا عاصمة جنوب السودان، بالإضافة لتعزيز حياة السكان المحليين في منطقة المشروع اجتماعيا وثقافيا واقتصاديا، عن طريق زيادة التنمية والتوسع في الأراضي الزراعية، وفتح منطقة سد بأكملها للزراعة وتربية الماشية والتوسع الصناعي، وتوفير فرص عمل للسكان المحليين في بناء القناة وتشغيلها. ومزايا قناة جونغلي من الناحية السياسية، واللي فيها بيكون على مصر القيام بدور الوساطة لتنفيذ اتفاقية السلام في جنوب السودان، وده الأمر اللي هيعزز من الاستقرار، بالإضافة لتقديم مصر الدعم لجنوب السودان في مسعاها لتحقيق السلام وحل المشكلات من جذورها بين الرعاة وبين الدول المجاورة، وده من خلال رئاسة مصر للاتحاد الإفريقي. ولكن إيه اللي ممكن تقدمه مصر للسودان في سبيل استكمال حفر قناة جونغلي؟ على مصر القيام بحزمة مشروعات تنموية وفقا للمصلحة المتبادلة بينها وبين السودان، ومنها إنشاء سد واو متعدد الأغراض لتوفير 2 مليار متر مكعب سنويا من المياه، وتوليد 10.4 ميجا وات من الكهرباء، وتوفير مياه الشرب النقية ل 500 ألف نسمة، حفر وتجهيز 30 بئر لمياه الشرب النقية لجنوب السودان، إنشاء معمل مركزي لتحليل نوعية المياه للرصد البيئي، تأهيل عدد من محطات قياس المناسيب والتصرفات لتوفير البيانات الهيدرولوجية لإعداد الدراسات والمشروعات التنموية في جنوب السودان، بالإضافة لدراسة إنشاء سد نهر السيوي بولاية غرب بحر الغزال بتكلفة 2.1 مليار دولار لتوفير 2 مليار متر مكعب من المياه سنويا، وتوليد طاقة كهربية بقدر 10.4 ميجا وات. وقناة جونغلي مش هتكون بديلة لحصة مصر من مياه النيل الأزرق، ولكن قناة جونغلي هتكون أحد الموارد اللي هتزيد من نسبة أو منسوب المياه في النيل. ولحد هنا الحلقة خلصت. ما تنساش تبص على المصادر هسيبها لك في وصف الفيديو، وإذا كنت مشترك عندي بالقناة ما تنساش اللايك والشير، وإذا ما كنتش مشترك عندي بالقناة اشتراكك يدعمنا لتقديم الجديد والجديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.